نحن نطالب الحكومة العراقية بالإفراج عن أنصار الإمام المهدي المعتقلين والمحكومين بالإعدام، خصوصا يعني محكوم بالإعدام. وأنصار الإمام المهدي ليسوا إرهابيين ولا مجرمين، ومن غير المعقول والمنطقي أن يحكم عشرات الأشخاص بالإعدام بسبب المواجهات التي حدثت في عام 2008، في حين أن الحكم بالإعدام وفي كل الأعراف والقوانين يحتاج إلى إثبات لا لبس فيه، يعني لابد من إثبات لا لبس فيه لحدوث الجريمة الموجبة للحكم بالإعدام. فكيف شخص القاضي الذي حكم على عشرات الأشخاص في جلسة بالإعدام إن هؤلاء قاموا بالقتل؟ يعني كيف قاضي واحد، وحتى لو كانوا عدة قضاة، يعني في جلسة واحدة قام بالحكم على عدة أشخاص بالإعدام، إن هؤلاء، يعني كيف شخص إن هؤلاء قاموا بالقتل مع سبق الأسرار، مع أن ما حدث هو مواجهات مسلحة عشوائية؟ يعني هذا يذكرنا بمحكمة الثورة في عهد صدام، إلا بربكم ما الفرق. ثم أن أحداث 2008 كانت بسبب اعتداءات متكررة على أنصار الإمام من قبل بعض المتنفذين في حينها، ويمكن لأي شخص في الحكومة الحالية، حكومة العراق الحالية، إذا كانوا فعلا يريدون إحقاق الحق، أن يجري تحقيقا وبحثا منصفا ليرى كم الاعتداءات والأذى الذي مورس ضدنا في ذلك الوقت من قبل بعض المتنفذين. ومنها كمثال الاعتداء على الحوزة المهدوية والمكتب الرسمي في النجف في بداية عام 2007، وأغلاقه واعتقال السيد حسن الحمامي وطلبة الحوزة المهدوية دون أي عذر قانوني، ثم أفرجوا عنهم بعد فترة ولم يعيدوا لهم البناية. يعني بناية الحوزة لم يعيدوها، وبناية الحوزة والمكتب، بل استولوا عليها دون أي وجه قانوني، ولم يسلموها إلى أن انتهى عقد الإيجار. وهذه ليست الحادثة الوحيدة، بل تكررت بنفس الطريقة التعسفية، إغلاق المكتب واعتقال السيد الحمامي وطلبة الحوزة دون وجه حق، إلى أن حدث ما حدث عام 2008. ولهذا أنا أدعوهم للإفراج عن أنصار الإمام المهدي المسجونين. هؤلاء ناس مظلومون، يعني مظلومين، فأفرجوا عنهم.